السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هحلل عرض رويال رامبل 2024. هنبتدي في العرض، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض بالمباراة النسائية، لكن قبل ما نخش المباراة النسائية شاهد العرض عودة بات ماكافي بعد غياب، ورجع قعد في التعليق مع مايكل كول وكوري جريفز. فكان كويس ان احنا نشوف بات ماكافي بيرجع وبيظهر في العرض. بيضيف يعني بيضيف جزء من المتعة للعرض. المهم بعد كده نروح على المباراة رويال رامبل النسائية، وهناخدهم كده بالترتيب، يعني رقم رقم، علشان أقول تعليق على كل واحدة من المصارعات اللي دخلوا. دخلت رقم واحد ناتاليا. ناتاليا ما قدمتش كتير في المباراة، لكن كانت كبداية كويسة إن هي تبتدي المباراة. دخل رقم اتنين ودي كانت المفاجأة، نايومي. طبعا أنا توقعت في حالة التوقعات إن هي هترجع، وبالفعل ده حصل. فكويس إن احنا نشوف نايومي موجودة في ال WWE تاني، وممكن يحصل يعني عداوات بينها وبين أشخاص كتير. فده اللي هنشوفه في المستقبل، وهي فضلت مستمرة في الرويال رامبل لفترة طويلة جدا يعني، فما خرجتش إلا في الآخر. بعد كده معانا رقم تلاتة بيلي عملت كذا، يعني كان في تناغم بينها وبين ذا كابوكي ووريرز وفريق ذا دامج كنترول. فعملت مباراة ممتازة، وكانت أكتر واحدة استمرت في المباراة، فهي أكتر واحدة قعدت في مباراة الرويال رامبل النسائية. بعد كده معانا رقم أربعة كانديس لوري. كانديس لوري عملت برضو شوية حركات مع صديقتها اندي هارتويل. بس يعني دي أبرز الحاجات اللي عملتها في المباراة. بعد كده معانا رقم خمسة جوردن جريس. ودي بطلة تي ان اي، بطلة عرض تي ان اي جاية للدبليو دبليو اي. وكانت مفاجأة يعني بصراحة، لأن ده بيأكد إن الباب خلاص يعني مفتوح ما بين الدبليو دبليو اي وتي ان اي. فاحتمال إن يحصل أي شراكات ما بين الدبليو دبليو اي وتي ان اي في المستقبل. بعد كده معانا المركز السادس رقم ستة اندي هارتويل. زي ما قلت مع كانديس لوري عملوا شوية حركات كويسة في أثناء المباراة. رقم سبعة أسكا. أسكا طبعا أدت مع بيلي وكاري سين، عملت مباراة برضو كويسة معاهم مع بعض. رقم تمانية ايفي نايل. ما ظهرتش أول في أول ما دخلت، بس بعد كده ما ظهرتش قوي، لكن قوة برضو كبيرة وموجودة. وقفت ما بينها وبين جوردن جريس، برضو في وقوف ما بينهم كده، ان اتنين باور هاوس وقوة كبيرة. بعد كده رقم تسعة كاتانا تشانس. ما عملتش برضو كتير، رغم ان حاولت برضو هي وصاحبتها كايدن كارتر ان هم يعملوا شوية حركات مع بعض، لان هم تكتيم ودافعوا عن بعض وكده. رقم عشرة معانا هي بيانكا بالير. بيانكا طبعا فضلت من الناس اللي فضلت للآخر خالص، وعملت مباراة ممتازة وعجبتني. رقم 11 كايريسين مع أسكا، طبعا كابوكي بيرز اتكلمت عنهم. 12 تيجان نوكس. ظهرت هي وناتاليا، يمكن عشان كده ناتاليا فضلت شوية استنت تيجان نوكس. 13 كايدن كارتر طبعا مع كاتانا تشانس أدوا. 14 تشيلسي جرين. 15 بايبر نيفن، والاثنين دخلوا كفريق طبعا. وتشيلسي جرين يعني اتبهدلت من سواء بايبر نيفن او نايا جاكس. بايبر نيفن اثناء المباراه حاولت ان هي تضرب اي حد تاني، لكن بتضرب تشيلسي جرين بالغلط. بعد كده رقم 16 زي لي. ما ظهرتش كتير، خرجت بسرعه، ما عملتش تاثير قوي في المباراه. رقم 17 زيلينا فيجا على فكره عملت مباراه ممتازه، وعجبني الاداء بتاعها. رقم 18 ماكسين دوبري. ماكسين طبعا عملت برضو حركات الالفا اكاديمي، ويعني ظهرت برضو في المباراة في فترة من الفترات. رقم 19 نايا جاكس طبعا من أول ما دخلت خرجت أكتر من مصارعة، وكانت مسيطرة على المباراة. رقم 20 شوتزي. برضو قعدت فترة شوية وبس ما ظهرتش قوي.
رقم 21 باكي لينش، ودي من الناس اللي فضلت للآخر وعملت برضو مباراة كويسة. رقم 22 ألبا فاير، ظهرت فترة برضو في المباراة وعملت أداء كويس. كنت مستني أيلا دون تخش يا كمان بس ما دخلتش. 23 شينا بيزلر، ما ظهرتش قوي في المباراة. أول ما دخلت بس دقيقتين كده وخلاص. رقم 24 فالهالا، والرقم 24 دي يعني أول ما جه رقم 24 أرتروث دخل وبيحسب إن خلاص بقى هو رقم 24 فعايز يخش، فدخل لقى إن كلهم بنات وقال هو الرجالة فين؟ قالوا له ده مش راي رامبل للرجال، ده لسه السيدات. خرج وتقريبا هو اتسبب في خروج فالهالا، فممكن يحصل ما بينه تاتش وبين ايفور. بعد كده رقم 25 ميتشن، برضو ما ظهرتش كتير، عملت دقيقتين ثلاثة. رقم 26 زوي ستارك، وزوي ستارك على فكرة يعني كانت منافسة قوية وكنتش هزعل بصراحة لو هي كسبت كمان، لأن هي تستحق يعني بصراحة موهبة كبيرة. لكن في الآخر برضو خرجت من ضمن اللي خرجوا. رقم 27 روكسان بيريز، ودي من NXT. انا عارفها طبعا، لكن انا ما بتفرجش على NXT، بس انا عارفها، عارف الاسم ده معروف. عملت برضه مباراة كويسة. رقم 28، ودي كانت المفاجأة كمان ومن ضمن المفاجآت اللي انا توقعتها، وهي جيت كارجيل. رجعت زي ما قلت ان هي احتمال ترجع. رجعت طبعا، وقفت. لاحظت ان هي وقفت قدام بيانكا بالير، واحتمال بنسبة كبيرة ان ده هيكون مباراتهم في راس المنيا. طالما وقفوا قدام بعض كده، فدي احتمال كبير ان هو ده مباراتهم في راس المنيا هتحصل. رقم 29 تيفاني ستراتون، برضو من NXT، عملت اداء كويس جدا وممتازة بصراحة. رقم 30 وبرضو مفاجأة كمان وتوقعتها، ليف مورجان. انا قلت ان WWE مش هتسيب ليف ان هي تمشي بسهولة كده بعد الموضوع القضية اللي حصل لها وكده، فيعني الجماهير بتنسى برضو. وليف WWE سامحتها، فرجعت ليف مورجان وعملت برضو أداء ممتاز، وفضلت هي في الآخر هي وجيت كارجيل وبيلي. خرجت، جت تضرب ليف مورجان، جت تضرب بيلي، ضربت جيت كارجيل وحاولوا يخرجوا بعض، فبيلي جت طردتهم هما الاثنين من الحلبة، وبالتالي فازت بيلي بالمباراة كما توقعت. وده يعني السيناريو المتوقع بصراحة، لأن هي الأحق. لأن صعب إن يعني حرام إن يبقى واحدة بحجم بيلي ما تفوزش في تاريخها بالرويال رامبل على الأقل. ده حاجة تانية، إن موجود إيو سكاي. هي المفروض ان دي المنافسه الانسب ليها لراس المنيا، رغم ان بيلي قالت في عرض السماك داون ان هي هتروح ورا ريا ريبلي، لكن اكيد مش هينفع تقول انها هتروح ورا اي سكاي، اكيد في قصه لسه هتشتغل ما بينهم. ان بيلي هتقول انها هروح همشي ورا ريا ريبلي، وفي الاخر هيحصل العكس وتروح ورا اي سكاي. ده اللي هنشوفه في العروض القادمة، ولكن صراحة فرحت بعودة بفوز بيلي، وفرحت بعودة ليف مورجان صراحة، وجيت كارجيل هيضيفوا للعروض، ونايومي أكيد. كنت متوقع إن ساشا بانكس ترجع، بس ما أعتقدش إن هم ما أعتقدش إنها هتحصل، لأن احتمال كبير إن هي كده هتروح ل AEW. فدي كان مباراة الرويال رامبل النسائية، عجبتني بصراحة، عملوا مباراة ممتازة. فتقييمي لمباراة الرويال رامبل النسائية 8/10. بعد كده رحنا للمباراة التانية في العرض، وهي المباراة الرباعية على لقب ال Undisputed WWE Universal Championship بين البطل رومان رينز ضد LA نايت وAJ ستايلز وراندي أورتن. عملوا مباراة ممتازة بصراحة، الأربعة قدموا مباراة ممتازة. وشفنا تألق من راندي أورتن. يعني الراجل ده يا جماعة أسطورة بصراحة. شفنا سيناريو الحكم زي ما انا توقعت بالظبط في فيديو التوقعات. قلت ان رومان اكيد حاجه من الاتنين هتحصل، يا اما هيتضرب في البدايه ويخرج وبعد كده يرجع في اخر الماتش ويفوز، يا اما سيناريو الحكم المعتاد، لان المباراه فيتال فور واي فما فيش ديسكواليفيكيشن. ففعلا سيناريو الحكم ان كان خلاص ال نايت عمل الفينش على رومان وكان هيثبت، وبيثبت بالفعل لقى ان سولو سيكوا جاي من ورا الحلبة وشد الحكم وهو بيعد،
فطبعا الحكم خرج وفضل قاعد شوية وكده. وبرضه شفنا اي جي ستايلز جاب الكرسي وبدأ يضرب في الكل. فقدموا مباراة ممتازة بصراحة، استمتعت بيها جدا. كانت مباراة كويسة، لكن للأسف زي ما أنا توقعت وكنت نفسي إن توقعي ما يبقاش صحيح، بس كله يعني عارف إن ده يحصل، إن رومان في الآخر فاز. واللي جذب انتباهي إنه فاز يعني كلين. أي نعم كان في حركة الحكم قبل كده مع ال اي نايت، لكن أثناء الفترة بتاعة التثبيت والكام دقيقة الأخر دول اتثبت عادي تماما. واللي قلت برضو إن اللي هيتثبت يا اي جي ستايلز يا ال اي نايت، وبالفعل اللي اتثبت اي جي ستايلز. لأن راندي أورتن مش هيتثبت، أنا عارف دي من البداية، لأن استحالة إن هو يعني حطه. أنا شايف إن هو تثبيت اي جي ستايلز كان فعلا الأنسب كمان من ال اي نايت، لأن ال اي نايت اتثبت قبل كده من رومان. ودلوقتي اي جي ستايلز اتثبت، فالوحيد اللي ما اتثبتش منهم هو راندي اورتن، وممكن يلعبوا على القصه دي بعدين، احتمال يعني. المهم ان فاز في الاخر رومان رينز. كانت مباراه كويسه، تقييمي ليها هو 7/10. ونروح بعد كده للمباراة الثالثة في العرض، وهي مباراة لقب الولايات المتحدة بين البطل لوجان بول ضد كيفن أوينز. كانت مباراة كويسة، الاتنين قدموا أداء كويس جدا، ولوجان بيثبت للناس مباراة بعد التانية إن هو مش مجرد شخص مشهور داخل لل WWE يلعب كام ماتش ويمشي. الراجل بصراحة يعني عنده حركات كويسة جدا وبيأدي كويس جدا، ويعني تحس إن الراجل موهوب من صغره يعني. فبصراحة بستمتع بلوجان بول. كنت زي أي حد تاني أول ما لوجان بول ظهر في WWE، قلت مش عايز ان انا اشوفه هيخش يعمل كام حركة وخلاص وهيمشي، ومش ما كنتش حاسس ان هو هينفع اصلا. لكن كل مباراة عن التانية بيثبت اكتر ان هو بصراحة شخص كويس جدا في المصارعة. وحصل المعتاد واللي انا توقعته، ان لوجان بول فاز بالمباراة، لان استحالة لوجان بول يروح لراس المانيا من غير اللقب بتاعه. ده لو هم عايزينه يعني يحضر للقب، يحضر راس المنيا. فبالنسبة لطريق كيفن أوينز، أنا قلت برضو إن الطريق ده مش معروف بالنسبة لكيفن أوينز، وإحنا رايحين على راس المنيا طريقه مش واضح. بس قلت برضو إن ممكن سامي زين يرجع ويعملوا تاك تيم بينهم تاني ويكملوا ويروحوا راس المنيا كتاك تيم. وده اللي هنشوفه في المباراة الثالثة بتاع الرويال رامبل للرجال. بس تقييمي لمباراة الولايات المتحدة هو 6/10. ونروح بعد كده لمباراة رويال رامبل للرجال، والمين ايفنت طبعا دخل رقم 1 جاي أوسو. المين ايفنت جاي أوسو طبعا، ودخل رقم 2 جيمي أوسو. وحبيت جدا ان هما الاتنين دخلوا 1 و2، لان لازم كان يحصل مواجهة بينهم. هم اصلا كانوا نفسهم ان هم يلعبوا مباراه ضد بعض في راس المنيا. ده حلم يعني، مباراه احلامهم. فهم ادونا يعني ايه نبذه بسيطه عن ممكن اللي ممكن يحصل في مباراه زي دي. شفنا الاثنين وقفوا قصاد بعض وبداوا يضربوا في بعض افتتحوا المباراه. فعجبني جدا بصراحه البدايه بتاع المباراه دي. بعد كده دخل رقم 3 جريسون وولر. فضل قاعد يضرب مع جيمي أوسو في جاي أوسو. وعمل يعني تحالف ما بينهم، لأن الاتنين هيل طبعا وجاي فيس. دخل بعد كده رقم 4 أندرادي، وهو المفاجأة اللي برضو توقعتها. قلت إن أندرادي هيرجع، فأندرادي رجع. وبصراحة الشخص ده ممتاز يا جماعة، إضافة كبيرة للعروض والدبليو دبليو إي. فضل مستمر للآخر المباراة، وقدم مباراة كويسة جدا في الرويال رامبل. دخل بعد كده رقم 5 كارميلو هيز، عمل كام حركة كويسين جدا، وعنده خفيف جدا في أداء حركاته. رقم 6 شينسكي ناكامورا، عمل مباراة ممتازة وظهر في أكتر من مرة في المباراة، وفي مباراة في لقطة بارزة يعني. بعد كده رقم 7 سانتوس اسكوبار. سانتوس أول ما دخل شاف أندرادي، حاول إن هو يروح يسلم عليه ويسترجع الذكريات القديمة اللي ما بينهم. وطبعا إن هما الاتنين من اللوتشادور، لكن أندرادي قال له أنا مش كبر اللي أنت بتقول عليه ده. أنا مش نفس الشخص اللي أنت تعرفه.
وضرب سانتوس اسكوبار. دخل بعد كده رقم 8 كارين كروس. كارين كروس قدم مباراة كويسة برضو وظهر في أكتر من لقطة في المباراة. بعد كده دخل دومينيك ميستيريو رقم 9. دومينيك حاول إن هو يضرب في أكتر من مصارع، لكن يعني هما بيستهزئوا بيه بصراحة. ومش الراجل ده مش مكانه هنا خالص يعني. رقم 10 كارليتو. كارليتو برضو عمل أداء كويس أول ما دخل، وكمل العداوة بينه وبين سانتوس اسكوبار طبعا، اللي هي أصلا شغالة وموجودة دلوقتي في العروض. بعد كده دخل رقم 11 بوبي لاشلي، اللي برضو كمل عداوته مع كارين كروس، لأن بوبي لاشلي بدأ يضرب في كارين كروس. وكارين كروس لما خرج وتم إقصائه، هو اللي نزل وشد بوبي لاشلي وخرج بوبي لاشلي من المباراة. وجاله طبعا الاي او بي وبدأوا يضربوا في بوبي لاشلي، وبعد كده جوهم الستريت بروفيتس يضربوا في الاي او بي. فلسه العداوة مستمرة بينهم. بعد كده دخل رقم 12 لودفيك كايزر. لودفيك كايزر دخل، ما لعب شوية حلوين لكن ما لحقش يستنى لحد ما جونتر ان هو يخش ويلعب معاه، كان خرج قبل ما جونتر يدخل. دخل رقم 13 اوستن سيري. عمل برضو شوية حركات مع جريسون وولر، لان هم طبعا فريق مع بعض، لكن برضو ما ظهرش بشكل مميز جدا في المباراة. بعد كده رقم 14 فين بالر. فين بالر برضو ظهر مع دومينيك ميستيريو، وهما الاثنين في ذا جاجمنت داي. عمل مباراة كويسة وظهر في كذا لقطة حلوة وكويسة. بعد كده رقم 15 كودي رودز. كودي رودز دخل، وهو من دخلته كده لقيت ان الدخلة الطبيعية بتاعته ودخان وألعاب نارية. فالدخلة يعني دي مش دخلة رويال رامبل، دي دخلة شخص داخل عادي مباراة عادية، فادوله دخلة كبيرة يعني. فمن أول ما هو دخل الدخلة دي قلت لا، كودي رودز قريب قريب جدا من الفوز، لأن مش دي دخلة الرويال رامبل اللي احنا عارفينها. عمل مباراة ممتازة جدا بصراحة كودي رودز، وبدأ ياخد كذا ضربة من كذا مصارع ويضرب برضه في نفس الوقت، فعمل مباراة ممتازة. قدم كل اللي عنده بصراحة كودي رودز في المباراة دي. رقم 16 برونسون ريد. برونسون ريد عمل برضه مباراة كويسة، لكن في الآخر شفناه بيضرب في جاي أوسو، لأن هيلعبوا بعض في العرض الجاي. بعد كده شفنا رقم 17 كوفي كينغستون. وانا لما سمعت الموسيقى ذا نيو داي فقلت يمكن بيج اي مثلا يرجع ولا حاجه بموسيقى النيو داي، لكن لقينا كوفي كينغستون. وللاسف انا حبطت لما انا ما شفتش منه الحركه المتعوده اللي احنا متعودين منها، متعودين منه كل سنه ان هو يعملها في رويال رامبل. مثلا ان هو حركه ان حد يطلعه بره وما يطلعش، ويعمل شويه الحركات بتاعته اللي هو ايه، يخرج ينط على حاجة مثلا ويرجع تاني للحلبة. احنا بنحب الحركات دي من كوفي كينجستون، لكن للأسف ما حصلش منه حاجة السنة دي. رقم 18 جونتر. جونتر قدم أداء ممتاز في رويال رامبل كعادة كل مباريات جونتر اللي بيخش فيها بصراحة. جونتر راجل يعني مصارع ممتاز، من أفضل المصارعين الموجودين حاليا في العالم. رقم 19 ايفار من ذا فايكنج ريدرز. ايفار برضو قدم مباراة كويسة أول ما دخل، عمل دخول قوي وبدأ إن هو يضرب في الكل. رقم 20 برون بريكر. وبرون بريكر جاي من NXT. والراجل ده يا جماعة بصراحة يعني كويس جدا. أنا ما بتفرجش على NXT فما أعرفش الأداء بتاعه ده. أكيد طبعا عارفه بس ما أعرفش إن هو عنده أداء كويس جدا. فأبهرني بصراحة بأدائه يعني كويس جدا. فازاي ان شخص زي ده لسه موجود في NXT؟ انا شايف انه المفروض يعني هو جاهز ان هو يظهر للعروض الرئيسيه، وفضل برضه من ضمن الناس اللي فضل للاخر. بعد كده رقم 21 اوموس. واوموس انا ما توقعتش خالص انه يرجع، لان قلت خلاص بقى يعني كانت فتره وخلاص وراحت ايام فينس ماكمان، لكن رجعوا معاه طبعا MVP. اوموس يعني حاول وضرب ناس كتير وخرج ناس كتير، فكان مهيمن على المباراة زي ما نايا جاكس عملت في الرويال رامبل النسائية. رقم 22 وكانت مفاجأة للجميع، بات ماكافي وهو قاعد على التعليق بيعلق
لقى نفسه ان الموسيقى بتاعته اشتغلت، فقالوا له قوم يلا دورك جه. دخل لقى موجود اوموس واقف قدام بروم بريكر، واقفين وش لوش. فدخل لقاهم واقفين بيبصوا له. راح جاي خارج من بره نط من فوق الحبل التالت وقال لك لا انا هخلع من هنا احسن، انا ماليش في الكلام ده. ورجع تاني ايه وخرج قعد على طاولة التعليق. كنت شايف ان يعني حلوة الفكرة ان هي كوميدية وكده، لكن انت ضيعت دخول في ولا حاجة. يعني ضيعت دخول للرامبل. كان ممكن واحد تاني أولى بيه أو يستحق فرصة إن هو يدخل في الرامبل، لكن كانت برضو فقرة كوميدية. رحنا بعد كده لرقم 2. رقم 23 جي دي ماكدونا. جي دي ماكدونا يعني اللي اتهان في المباراة دي، آه، لأني ملحقش ياخد وقته. ملحقش ياخد وقته، وحاسس انه خلاص هيطرد من ذا جاجمنت داي قريب بصراحة، يعني لاني خلاص مفيش كيمياء بينه وبين الفريق اصلا في العروض اللي فاتت. دخل رقم 24 ارتروث اخيرا، دخل في المباراة الصح، ويعتبر هو جزء من خروج جيدي ماكدونا، لان هو رماه في الحلبة وخرج جيدي ماكدونا تاني، فجيدي ماكدونا دلوقتي مش طايق ارتروث. المهم ان ارتروث دخل وقف على الجانب الحلبة، ومستني بيمد ايده لدومينيك ميستيريو عايزه يسلم عليه، على اساس ان هو في مباراة تاج تيم، آه، مباراة زوجي. فيعني كانت برضه فكرة كوميدية كويسة من ارتروث. الراجل ده يا جماعة اسطورة في الدبليو دبليو بصراحة، من ضمن الاساطير الموجودين، وبيقدم كوميديا كويسة جدا، وبالاخص في اثناء فترة تريبل اتش ما هو ماسك ادارة العروض. دخل بعد كده رقم 25 زاميز. زاميز برضو عمل شوية من الحركات مع ارتروث، وجه ان هو يرمي دومينيك ميستيريو بره، لكن ارتروث قال له لا ده تبعنا، ده جاجمنت داي ما ينفعش. فكانت برضو حركة كويسة، واستمتعت بالحتة دي عجبتني. رحنا بعد كده رقم 26 داميان بريست. داميان بريست اول ما دخل شاف ارتروث فين وراح جاي رميه بره. فانا مش فاهم ليه الحتة دي حصلت. الراجل بيبيع لكم تيشيرتات وبيكسبكم فلوس وانتوا بتعملوش حاجه يعني. فهو تقريبا خلاص يعني جاب اخره من ارتروث وعايز يخلص من المشكله دي. عمل مباراه برضه كويسه دامين بريست، وكان من ضمن الخمسه الاخر الموجودين في الحلبه. وقلت ان هو ممكن يفوز فعلا في المباراه، لان ليه لا؟ يعني تخيلوا واحد يفوز بالرويال رامبل وهو معاه حقيبه الماني ان ذا بانك، يعني هيدخل راس المنيا وهو يعني ملك مسيطر على كل حاجه. رحنا بعد كده لرقم 27 وهو سي ام بانك. وطبعا الموسيقى أول ما اشتغلت الجماهير كلها آه، ردة فعلها شديدة جدا وقوية. سي ام بانك دخل عمل مباراة ممتازة برضو، قدم مباراة كويسة رغم انه دخل في النهاية اصلا نهاية المباراة، لكن قدم اداء كويس جدا. رقم 28 ريكاشيه. ريكاشيه كويس انه موجود في الرامبل، قدم برضو بعض الحركات وشفناه في الرامبل السنة اللي فاتت لما عمل الكلاش مع لوجان بول. السنة دي ما قدمش نفس الأداء الباهر زي السنة اللي فاتت، بس كان كويس، وإضافة برضو للرامبل بيعمل عنده شوية حركات كويسين. بعد كده رقم 29 درو ماكنتاير. درو ماكنتاير اتأخر قوي في الدخول. هو مش محتاج اصلا ان هو يتاخر كل ده، لان هو يعني لو دخل من البدايه هيقدر يستمر للنهايه، لكن رجع دخل في الاخر وعمل مباراه كويسه جدا. هو وجونتر وسي ام بانك وكودي رودز، الاربعه دول قدموا مباراه ممتازه، وكانوا خلاص هم من اخر ناس اصلا اللي خرجوا من المباراه. فزي ما انا قلت ان الاربعه دول هم اللي انا كنت حاططهم رقم واحد ان هم يفوزوا بالرامبل. دخل بعد كده رقم 30 سامي زين، ودي كانت مفاجأة ليا شخصيا. لان هم سامي زين حاطينه في الغلاف بتاع الرويال رامبل، بس غلاف الرويال رامبل موجود من زمان، من كذا شهر. فقلت خلاص يعني الغلاف ده معمول من زمان، وسامي زين مصاب حاليا فمش هيرجع في الرامبل، يعني خلاص الغلاف اتعمل. لكن عشان كده ما رضيتش اتوقع ان هو هيرجع في الرامبل، قلت هو اكيد مصاب يعني. لكن فاجئنا ورجع وعمل برضه مباراة ممتازة، رغم انه دخل رقم 30 واخر واحد في المباراة، لكن قدم مباراة كويسة جدا. وبصراحة يعني كنت سعيد جدا لرؤية سامي زين، وفرحت قوي ان هو رجع.
بيقدم مباراته حلوة بصراحة، وبيدي تشويق للمباريات والعروض، وهنستمتع في الفترة الجاية ان هو رجع. وزي ما قلت في مباراة كيفن اونز ولوجان بول، كيفن اونز ملوش طريق لراس المنيا، ففعلا زي ما توقعت ان سامي زين هو رجع، وممكن يخش مع كيفن اونز، يا يلعبوا واحد ضد واحد، يا اما يخشوا تاك تيم مع بعض ويلعبوا حد في راس المنيا. بس ده اللي هنشوفه في العروض الاسبوعيه القادمه. المهم انه فضل في الاخر خمسه او ستة اخر ستة فضلوا في الحلبة: دانيال بريست، سامي زين، كودي روز، درو ماكنتاير، سي ام بانك، وجونتر. خرج دانيال بريست من سامي زين، وبعد كده درو ماكنتاير خرج سامي زين. بعد كده بقى الأربعة اللي أنا قلت إن هم هيفضلوا في الآخر، ودول اللي أنا كنت مرشحهم أصلا واحد منهم هيفوز: جونتر، درو ماكنتاير، كودي رودز، وسي ام بانك. لعبوا برضو مباراة كويسة صغيرة ما بينهم هما الأربعة، لحد ما خرج درو ماكنتاير وجونتر، واتبقى في الآخر الاتنين اللي عايزين يخلصوا القصة بتاعتهم: كودي رودز وسي ام بانك. وعملوا برضو أداء كويس ما بينهم هما الاتنين. واحد عمل جي تي اس اللي هو طبعا سي ام بانك، والتاني كودي رودز عمل الفينش بتاعه على سي ام بانك، وقدموا مباراة ممتازة هما الاتنين. لكن شفنا في النهاية، وعلى غير المتوقع وعلى يعني غير المتوقع اللي الناس كلها توقعته، وهو فوز كودي رودز بالمباراة وليس سي ام بانك. ودي فاجئتني بصراحة جدا، لأن كودي رودز هو أولا فائز بالرامبل اللي فات، ثانيا إن سي ام بانك راجع حاليا للدبليو دبليو علشان عايز يتصدر المين ايفنت بتاع راس المنيا، فكل الترشيحات كانت رايحة لسي ام بانك. لكن شفنا المفاجأة، وإن تريبل اتش بيقول لنا مهما توقعتوا معايا مش هتقدروا تجيبوا اللي أنا كنت كاتبه أو اللي أنا عايزه. ففاز كودي رودز وشاور على رومان رينز علشان يقول له ان انا جاي لك في راس المنيا. وبكده خلاص اتأكدنا ان رومان كودي في راس المنيا، فمعنى كده ان رومان رينز ضد ذا روك مش هيحصل المباراة بينهم في راس المنيا، وممكن ما تحصلش اصلا يعني عامة، لان اليمينيشن شامبر في اخبار بتقول ان رومان رينز مش هيحضر اصلا اليمينيشن شامبر لان هيكون في استراليا فمش هيحضر. فكده خلاص ممكن يا اما روك رومان في اليمينيشن شامبر والاخبار دي تكون كاذبه، يا اما لو ما حصلتش فخلاص كده اتلغت الموضوع، لان ذا روك دخل في اداره التي كي او اللي هي مسؤوله عن دبليو دبليو اي، فممكن يكونوا لغوا الفكره دي خلاص. لكن كويس برضو، انا ما كنتش هزعل ايا كان مين من الستة، كمان مش من الأربعة الأخر، الستة اللي كانوا موجودين في المباراة في آخر المباراة. ما كنتش هزعل لو اي واحد منهم فاز. وبصراحة يعني مش هكدب ان انا اول ما سامي زين دخل وكان من ضمن الناس الموجودة الاخيرة في المباراة، كنت نفسي وكنت بتمنى ان هو اللي يفوز بصراحة. بعيدا عن ان هو عربي وكده، لكن هو يستحق بصراحة ان هو يروح لراس المنيا ويتصدر تاني في مباراة يعني كبيرة 1 اون 1 واحد ضد واحد، مباراة فردية، فكانت بصراحة يعني هتبقى حلوة. لكن زي ما قلت ما زعلتش ان اي حد ممكن يكسب فيهم. فاز كودي رودز علشان يكمل قصته، وبكده خلاص بنسبة 90% أو أزيد إن كودي رودز هيفوز على رومان رينز في راس المنيا وينهي قصته وياخد منه الحزام. رغم إن في أخبار طالعة بتقول إن رومان عايزين يخلوه يقعد دي ممكن شهر 8 أو 9 علشان يكسر رقم هولك هوجان. فكلها أخبار طالعة، لكن هنشوف، لسه بدري على راس المنيا يعني، فاضل 70 يوم، هنشوف ايه اللي هيحصل للبناء لراس المنيا. لكن لسه عندنا عرض اليمينيشن شامبر في الطريق، اي حاجة ممكن تحصل في طريق لراس المنيا. فبس انتهت مباراة الرويال رامبل الرجالية، عجبتني جدا بصراحة، استمتعت بيها، وبكل الوان تو وان فيس اون فيس، كل واحد ضد واحد عمل عداوة ما بين التاني، في عداوة صغيرة في فترة صغيرة في المباراة عجبتني. استمتعت جدا بالمباراة دي، وتقييمي لرويال رامبل الرجال 9/10. وتقييم الرويال رامبل العرض ككل هو 9/10. العرض ده أنا يا جماعة بحبه أصلا من غير أي حاجة، أنا بحب رويال رامبل وعرضي المفضل بالنسبة لي.
فهم أدوا مباريات كتير حلوة كويسة. ال4 مباريات كانوا كويسين. وعملوا مفاجآت في العرض برضو عجبتني. فحلو، عجبني العرض بصراحة. فبس ده كان تحليلي لعرض رويال رامبل. هنشوف ايه اللي هيحصل في الطريق لراس المنيا في العروض الأسبوعية القادمة. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. قولوا لي آرائكم في التعليقات وتوقعاتكم للطريق لراس المنيا. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.